أهلا بكم أصدقائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي تجريبي ولغات في حلقة جديدة من حلقات الريفيجن. هنراجع مع بعض على شوية أفكار مهمة في فرع الجيومتري. أول سؤال معانا بيقول In any quad A, B, C, D prove that طلبين. تعالوا نمسك الطلب الأولاني الأول. AB plus DC equals AC plus DB. تعالوا نرسم كواد كده هوت ونشوف على الرسم ايه اللي هيحصل. ادي الكواد معانا، عايزين نثبت ان ال AB plus ال DC equals ال AC plus ال DB. الفكرة كلها ان احنا بنحاول نمسك ال left hand side ونحاول نوصله لل right hand side. تعالى نكتب مع بعض ال left hand side عبارة عن ايه؟ عبارة عن الفيكتور AB plus الفيكتور DC. امسك واحد واحد كده. ال AB الأول عبارة عن إيه؟ عشان أوصل من A ل B ممكن نقول AD plus DB. تاني عايز أوصل من هنا لحد هنا فبقول له AD plus DB أهو AD plus DB. وزي ما اتعودنا في الحلقات اللي فاتت ببص على الرايت هاند سايد، انا عايز احتفظ بمين؟ بالدي بي. عايز اكنسل مين؟ الاي دي. يبقى وانا بسمع الدي سي هبقى عايز حاجه تطير الاي دي. ايه اللي يطير الاي دي؟ دي اي. طيب يبقى عشان اوصل من دي لسي عايز حاجه فيها دي اي، يبقى اقول له دي اي بلس اي سي. اهو دي اي بلس اي سي. كده الدي اي والاي دي طاروا مع بعض. اتفضل مين؟ اتفضل الاي سي بلس الدي بي. ده كده الرايت هاند سايد. يبقى انا اثبت ان الليفت هاند سايد equals الرايت هاند سايد. تعال نشوف الجزء الثاني من المسألة. عاوز يثبت ايه؟ عاوز يثبت ان الليفت هاند سايد اللي هو عبارة عن AC plus DA equals BC minus BD. ممكن نخليها BC plus DB وبعد كده البلس دي ممكن نغيرها لما نشقلب الحروف. طيب عايزين نوصل من ال A لل C. يبقى AB بص كده أول واحدة ال AC هتبقى AB plus BC. تمام. عايزين نوصل من ال D لل A وعايز امشي الاي بي عشان المساله فيها بي سي. تاني عايز اوصل من الدي للاي وكنسل الاي بي. طيب عشان اكنسل الاي بي يبقى انا محتاج اكتب حاجه فيها بي اي. يبقى عشان اوصل من الدي للاي هكتب دي بي بلس بي اي. اهو دي بي بلس بي اي. الاي بي والبي اي هيطيروا مع بعض. اتفضل معانا ايه؟ اتفضل معانا يا مستر البي سي بلس الدي بي. بس هو مش عايز بلس، هو عايز ايه؟ عايز ماينس. طيب ما عادي، عشان اغير الساين بغير الدايركشن بتاع الفيكتور يبقى ماينس بي دي. اهو يبقى كده هو دوت الرايت هاند سايد. نشوف السؤال اللي بعده. ABCD is a quad in which ال BC equals twice ال AD. Prove that ان ال ABCD is a trapezium. تاني حاجة prove ان ال AC plus ال BD equals 3AD. برضو محتاجين نرسم عشان الرسمة تبقى قصادنا ونشرح عليه. ادي الرسمة قدامنا. يعني ايه trapezium اصلا؟ او ايه هو الديفينيشن بتاع الترابيزيوم؟ الترابيزيوم او عشان اقول على اي كواد ان هو ترابيزيوم لازم يكون عندي two opposite sides parallel not equal وعندي two sides تانيين مالهم not parallel. تاني لو قدرت اثبت ان انا عندي two opposite sides parallel not equals يبقى ده ترابيزيوم. خد بالك لو انا جيت كتبت لك كده قبل ما نحل المساله، لو جيت كتبت لك ان ال AB فيكتور equals ال CD فيكتور اعرف على طول ان دول two equivalent vectors يعني parallel وقد بعض فين؟ في الماجنتيود. لكن لو انا كتبت لك ان ال AB equals K ده اي رقم
سي دي اعرف كده ان هما parallel not equal. يبقى لو two vectors equal بعض يبقى هما قد بعض في الماجنتيود وبارل لبعض، لكن لو في k يبقى هما بارل لكن مالهم مش قد بعض في الماجنتيود. طيب في المسألة بتاعتنا هو قال ايه؟ هو قال ان البي سي equals twice الاي دي. معناها ايه ديت؟ معناها حاجتين. معناها ان البي سي بارل للاي دي اول حاجة، ومعناها ان النورم او الماجنتيود بتاع البي سي not equal الماجنتيود بتاع الاي دي، بالعكس ده قده مرتين. يبقى بالتالي من الاثنين دول اقدر اقول له ان ال ABCD is a trapezium. تعالى بقى نخش على الاثبات اللي هو عايزه. عايز يثبت ايه؟ نكتب الليفت هاند سايد. الليفت هاند سايد عباره عن AC بلس BD. عايزين نوصل من ال AC وال BD ل 3AD، يعني عايزين اجاباتنا يبقى فيها يا اما AD يا اما البي سي عشان اقدر افك البي سي واحط مكانها 2AD. عايز اوصل من ال A لل C ويبقى معايا AD. عايز اوصل من هنا لحد هنا، يبقى ممكن نبدل ال AC نقول ان هي equals ال AD بلس ال DC زي ما احنا متعودين. عايزين نحافظ على ال AD ونكنسل ال DC. مين اللي كنسل ال DC؟ يبقى حاجه فيها CD. طيب عايز اوصل من البي للدي، يبقى عشان اوصل من البي للدي همشي بي سي وبعد كده همشي سي دي اهو، يبقى بي سي بلس سي دي. ايه اللي حصل يا ابني؟ الدي سي والسي دي هيطيروا مع بعض لان هما قد بعض في الماجنتيود وعكس بعض فين؟ في الدايركشن. اتفضل مين يا مستر؟ اتفضل اي دي وبي سي. ادي الاي دي بلس ممكن اشيل البي سي واحط مكانها برافو 2AD، يبقى كده 1AD و 2AD بكام؟ برافو 3AD يا مستر، اللي هو ايه؟ اللي هو الرايت هاند سايد. سهله خالص. الفكره كلها تاني بمسك الليفت هاند سايد بحاول اوصل للرايت هاند سايد، بشوف برمي عيني دايما على الرايت هاند سايد واشوف انا محتاج ايه واكنسل ايه، واللي انا محتاجه احافظ عليه واللي انا عايز اكنسله اروح حاطط له الانفرس فيكتور بتاعه. نمبر 3 بيقول لي in triangle ABC if A equals 1, -2, B 3, 3 and C equals 8, 1. Then prove that in ABC is right angle triangle at B, then find its area. تعال نرسم right angle triangle حتى لو هو كان عايزني اثبته ان هو right angle triangle عشان بس اشوف انا محتاج اعمل ايه. ادي right angle triangle انا عايز اثبته، وهو بيقول لي اثبت ان هو right at مين؟ at B. يعني احنا عايزين نوصل ان في الاخر ان انجل بي دي ايه؟ 90. ماشي، هنعمل نفسنا ان احنا مش عارفين احنا عايزين B 90 ولا لا. بس هي لو B 90 مش المفروض يبقى AB perpendicular على البي سي؟ مش المفروض ان السلوب بتاع الاي بي تايمز السلوب بتاع البي سي equals -1؟ طب ما تيجي نجيب اول حاجه الفيكتور اي بي عشان نشوف الدنيا يبقى فيها ايه. ها، الفيكتور اي بي بيتجاب ازاي؟ برافو، بي ماينس اي. حلو خالص. البي بكام؟ ب 3 ماينس الاي بكام؟ ب 1 -2. يلا مع بعض، 3 ماينس 1 ب 2، 3 ماينس 2 يبقى 3 بلس 2 بكام؟ ب 5. ادي كده الاي بي. يعني اقدر اقول له ان تان سيتا 1 اللي هي بتاعت الاي بي او الام 1 يعني اللي هو السلوب بتاعها واي على اكس اللي هو هيبقى 5 اوفر 2. زي ما عملت مع الاي بي اتفضل اعمل مع البي سي. ها، البي سي عباره عن سي ماينس بي. السي بكام؟ برافو 8 1. البي بكام؟ ب 3 3. 8 minus 3 equals 5. 1 minus 3 بنيجاتيف 2. يبقى tan سيتا 2 equals y على x -2 over 5. ودي كده يا شباب M2.
تعالى بقى نشوف هل هما perpendicular ولا لا. هقول له since ان M1 اللي هو السلوب بتاع الاي بي تايمز M2 اللي هو السلوب بتاع البي سي equals 5 over 2 times negative 2 over 5 equals negative 1. ايه اللي يحصل لما السلوبس يبقوا التايمز بعد البرودكت بتاعهم نيجاتيف 1؟ برافو، يبقى هما perpendicular. يبقى therefore ال AB perpendicular to BC. وطالما هو perpendicular يا شباب يبقى التريانجل ABC is right at B. طلب ايه كمان؟ طلب الاريا بتاعة التريانجل. طب الاريا بتاعة التريانجل عبارة عن ايه؟ half base times height. تعالى كده اهوت اقول له كده ان الاريا عبارة عن half times base times height. يعني half مين البيز؟ اللي هو البي سي النورم بتاعك. مين الهايت؟ اللي هو الاي بي النورم بتاعه. طيب ادي الهاف. ازاي اجيب نورم البي سي؟ هو البي سي فين اصلا؟ ب 5 كوما نيجاتيف 2. يعني النورم بجيبه ازاي؟ برافو، اكس سكوير بلس واي سكوير اللي هي هتديني روت 5 باور 2 25 ونيجاتيف 2 باور 2 بكام؟ ب 4. والاي بي برضو اكس سكوير اللي هي 2 باور 2 لان الاي بي 2.5 بلس ال 5 باور 2 اللي هي كام؟ 25. طيب equals half root 29 times root 29. بالكالكليتر تطلع كام؟ هتطلع 29 over 2 square unit. Number 4 بيقول if A equals 3,4 B equals 5, negative 1 C equals 2, negative 2 are three vertices of parallelogram ABCD. Then find the coordinates of D. خد بالك نفس فكرة السؤال دوت طالما معاك 3 points في أي parallelogram بقى أو special case square rectangle rhombus هي تعمل بنفس الطريقة. إزاي أجيب البوينت الرابع؟ أول حاجة تعال نبص على الرسمة كده عشان نفهم إحنا بنقول إيه. أدي الرسمة قدامنا. طالما هو parallelogram يبقى each two opposite sides are equal in length and parallel. يعني أقدر أقول إن كل اتنين قصاد بعض vectors هيبقوا equivalent. يعني أقدر أقول له إن ال AB vector ده equivalent لل DC. لازم يكونوا بس في نفس الإيه؟ الدايركشن. طب ال AB ده عبارة عن إيه؟ ال AB عبارة عن B minus A. طيب وال DC عبارة عن إيه؟ عبارة عن C minus A D. طب ال B عبارة عن إيه؟ 5 ونيجاتيف 1 minus ال A عبارة عن إيه؟ 3 و4. ال C عبارة عن إيه؟ 2 ونيجاتيف 2 minus ال D عبارة عن إيه؟ ده أنا عايزها. طيب تعال نحل الليفت هاند سايد. 5 minus 3 ب 2 minus 1 minus 4 بنيجاتيف 5. الكلام ده يا مستر equals 2 ونيجاتيف 2 minus الدي فيكتور. ما تيجي نودي الدي الناحية التانية بالبوزيتيف ونجيب الفيكتور ده بالنيجاتيف عشان احنا محتاجين الدي. يبقى ادي الدي راح الناحية التانية. فهنا في مين؟ هنا في 2 نيجاتيف 2. مين هيروح لها؟ هتروح لها ال 2 والنيجاتيف 5 بس بعكس الساين. حطيت في النص ماينس. 2 minus 2 بزيرو. نيجاتيف 2 minus minus 5 يعني بلس 5. نيجاتيف 2 بلس 5 بكام؟ ب 3. يبقى البوينت دي equals 0,3. Number 5 شبه شوية اللي قبلها. If A, B, C, D is a rhombus in which A بكذا و B بكذا و C فيها M محتاجين نجيبها و D ب 0 2. أول طلب find the value of M وبعد كده calculate the area of the rhombus. رسمنا الرومبس ونفس الفكرة اللي فاتت. طالما هو رومبس هنبتدي كده ونقول له إيه؟ إن ال AB ماله equivalent CD ولا DC؟ بص كده أنت مشيت إزاي؟ قلت AB يبقى لازم تاخد واحد نفس الدايركشن. ها؟ DC. طب يا مستر لو أنا قلت مثلا BC يبقى أقول AD. طب لو أنا قلت CD يبقى BA. زي ما هتقول واحد تقول التاني في نفس الإيه؟ الدايركشن بتاعه. ال AB ده عبارة عن ال B minus ال A.
والدي سي عبارة عن السي ماينس الدي. البي ب 9.0، الاي ب 1 نيجاتيف 2، السي ام 4 ماينس الدي 0.2. 9 minus 1 equals 8. 0 minus minus يبقى 0 plus 2 بكام؟ ب 2. m minus 0 ب m. 4 minus 2 ب 2. ده فيكتور equal فيكتور، order pair equals order pair، يعني الام يا مستر بكام؟ ب 8. طيب ده أول طلب. الطلب الثاني، إزاي أجيب الاريا بتاعة الرومبس؟ الاريا half d1 times d2. يبقى أنا عايز أجيب الدياجونال الأولاني. مين الدياجونال الأولاني؟ عبارة عن ال AC اللي هي C minus A. C مش M بقى خلاص، 8 و 4 جبنا ال M. ال A 1 ونيجاتيف 2 equals 8 minus 1 ب 7، 4 نيجاتيف 2 يعني 4 plus 2 كام؟ ب 6. وبالتالي أقدر أجيب ال D1 أو النورم بتاع ال AC، وده عبارة عن روت x سكوير 49 بلس y سكوير ب 36، هتطلع روت 85 لينس يونت. نفس ما عملنا مع ال AC اتفضل اعمل مع الدياجونال الثاني اللي هو BD. BD عبارة عن D minus B. ال D 0 و 2، ال B ب 9 و 0، هتطلع 0 minus 9 بنيجاتيف 9، و 2 minus 0 هتطلع بكام؟ ب 2. يبقى الدياجونال الثاني سكوير روت نيجاتيف 9 باور 2 ب 81، و 2 باور 2 ب 4، طلعت روت 85. لحد هنا في مشكلة؟ طلعوا بالصدفة في المسألة ديت إن هما قد بعض. يعني الرومبس الدياجونال بتاعته بتكون مختلفين، يعني لما يبقى رومبس والدياجونال متساويين فبقى ده سكوير. المهم الاريا بتاعت الرومبس هاف تايمز D1 تايمز D2، يعني هتطلع هاف تايمز روت 85 تايمز روت 85 equals، هتحسبها على الكالكليتر هتطلع 85 over 2 سكوير يونت. مسألة كمان من اللي انتوا بتحبوها، بيقول لي كده a force of magnitude 12 نيوتن act in the direction of north and east. Express it in Cartesian form and in terms of the fundamental unit vectors. تعال نرسم. ادي معاك ال 4 main directions، وقال لي ان هي acts in the direction north and east، يعني ما بين النورث والايست. فين الانجل؟ كنا بندور على الحرف اوف، ما فيش اوف اصلا ولا في اصلا ميجر اوف انجل. اول ما يديني كده افهم على طول ان الفورس فين؟ في النص. يبقى الفورس بتأثر بانجل كام؟ 45. يعني اقدر اقول له كده ان الاف او الفورس دي الماجنتيود بتاعها 12 نيوتن، والانجلز بتاعتها كام؟ 45 degrees. كنا بنجيب ازاي الاكس والواي؟ اول حاجه كنا بنجيبها الاكس، كنا بنقول 12 كوزاين 45، وعلشان نجيب الواي كنا بنقول 12 ساين 45. دايما الاكس نجيبها بالكوزاين والواي نجيبها بالساين. بالكالكليتر هتطلع ديت 6 روت 2، وزيها بالظبط الواي هي كمان هتطلع 6 روت روت 2. اقدر دلوقتي اعبر عن الاف بالكارتيزيان. بنكتب زي الكارتيزيان، نكتب اوردر بير، نكتب اكس كوما واي. الصدفه برضه طالعين زي بعض، مش شرط دايما يطلعوا زي بعض. طب لو انا عايزها بالفاندامنتال اقول له 6 روت 2 in direction of I plus 6 root 2 in direction of J. Number 7 بيقول ABCD is a parallelogram in which A x, 1 و B 5, 2 و C negative 3, 4 و D 2, y. Find X and Y
هنعملها زي المسألة بتاعة الترومبس والبارالوجرام اللي قبلها. هنرسم ABCD is a parallelogram ونيجي نقول بقى طالما ده parallelogram هيبقى ال AB زي ما احنا متعودين equivalent مين في نفس الدايركشن؟ برافو DC، يعني B minus A equals C minus D. المفروض تكون بقى انت حفظت الفكرة ديت، دي تالت مرة في نفس الحلقة. ال B 5,2 فيها اختلاف بس بسيط هنشوف في الآخر. ال A x, 1 ال C negative 3, negative 4 minus ال D 2, y. ركز بقى معايا قوي في اللي هيحصل. 5 minus x مش عارف اعملها، هي هتفضل 5 minus x 2 minus 1 1 negative 3 negative 2 بنيجاتيف 5. طيب نيجاتيف 4 minus y هي كده هتفضل زي ما هي نيجاتيف 4 minus 1. ده ordered pair وده ordered pair. يبقى الفيرست بروجيكشن اللي هو 5 minus x هتبقى equal نيجاتيف 5، والنيجاتيف 4 minus الواي هتبقى equals البوزيتيف ايه؟ البوزيتيف 1. ادي النيجاتيف x وادي النيجاتيف 5، وتفضلي روحي هناك. حاضر تروح بالنيجاتيف، يبقى النيجاتيف x equals نيجاتيف 10. يبقى الاكس بكام؟ يبقى الاكس equals 10. ادي اول حاجه هو طالبها. طيب هنا الماينس y equals 1، الناحيه الثانيه دي هتروح بالايه؟ بعكس الاشاره تروح بالبلس، يبقى بلس 4. يبقى minus y equals 5، يبقى ال y equals negative 5. يبقى احنا كده يا شباب طلعنا له الاكس وطلعنا له الواي. نمبر 8 بيقول لي ABCD is a quad in which A 0,1 و B 4,5 و C 1,8 and D negative 3,4. Prove that in ABCD is a rectangle, then find its perimeter and its area. ازاي اثبت ان انا عندي rectangle؟ اول خطوه بثبت ان هو parallelogram. طب وبعدين اثبت ان في two adjacent sides are perpendicular. واحده واحده تعال نحط رسمه rectangle عشان نشرح عليها وتفهم. علشان اثبت ان هو rectangle اول خطوه هحاول اثبت ان هو parallelogram. ازاي؟ همسك two opposite sides اثبت ان الفيكتورز بتاعهم equivalent. يعني هجيب ال AB بيجي ازاي؟ B minus A. ال B ب 4,5. ال A ب 0,1. 4 minus 0 ب 4. 5 minus 1 ب 4. كده ده ال AB. هجيب ال DC. ال DC عبارة عن ايه؟ C minus D. ال C ب 1,8. ال D بنيجاتيف 3,4. 1 minus 3 يعني 1 plus 3. 1 plus 3 ب 4. 8 minus 4 ب 4. ايه اللي حصل يا شباب؟ حصل يا مستر ان ال AB طلع equal ال DC equals 4,4. لحد هنا احنا اثبتنا ان ال ABCD is a parallelogram. علشان بقى اكمل واثبت ان هو ريكتانجل محتاج اوصل ان انجل بي دي ب 90. لو قدرت اوصل ان انجل بي ب 90 يبقى ده كده ايه؟ ريكتانجل. طب اثبتها ازاي؟ اجيب الاي بي والبي سي، السلوب بتاع ده والسلوب بتاع ده تايمز بعض. لو طلع نيجاتيف 1 يبقى هو بيربنديكولار. طلع باراليلوجرام وفي انجلز ب 90 يبقى دوت ريكتانجل. يبقى انا معايا الاي بي محتاج يا مستر اجيب مين؟ البي سي. ادي البي سي عباره عن سي minus b. السي ب 1,8. البي ب 4,5. 1 minus 4 بنيجاتيف 3. 8 minus 5 equals 3. تعالى كده هوت نجيب السلوب بتاع الاي بي، اسميه مثلا m1 اللي هو السلوب بتاع الاي بي اللي هو هيبقى y over x اللي هي تبقى 4 over 4. تطلع بكام يا شباب؟ بنيجاتيف 1. تعالى نجيب السلوب بتاع البي سي اللي هو برضه y على x اللي هو تبقى 3 over نيجاتيف 3. بكام يا حبايبي؟ بنيجاتيف 1 يا مستر. اقول له since ان m1 times m2 equals 1 times negative 1 بنيجاتيف 1 يبقى معنى كده هوت
إن ال AB perpendicular to BC. يعني كده ال ABCD is a rectangle. آخر طلب عاوز يجيب الاريا والبريمتر. عشان نجيب الاريا والبريمتر محتاجين نجيب اللينس بتاع ال AB أو الماجنتيود بتاعه يعني، والماجنتيود بتاع ال BC يبقى معايا اللينس والويتس. طيب تعالى أول حاجة نجيب ال AB. بنجيبه إزاي؟ بايثاغورس يا مستر. سكوير روت 4 باور 2 بلس 4 باور 2 16 بلس 16 تطلع 4 روت 2 لينس يونت. وبعدين تعالى نجيب البي سي. هتطلع ازاي البي سي ديت؟ نفس القصه 3 سكوير ونيجاتيف 3 سكوير، او نيجاتيف 3 سكوير اللي هي 9 و3 سكوير اللي هي تبقى ايه؟ ب 9. تطلع بكام؟ ب 3 روت 2 لينس يونت. لو هو عايز البريمتر بنعمله ازاي؟ اللينس 4 روت 2 بلس الويتس اللي هو 3 روت 2 تايمز 2. هتطلع بالكالكليتر بتاعتك يا عم 14 روت 2 لينس يونت. طب لو هو كان طالب الاريا هيبقى لينس 4 روت 2 تايمز الويتس اللي هو هيبقى 3 روت 2. هتطلع 24 سكوير يونت. مسألة حلوة وشاملة أجزاء كتيرة، يا رب تكون فهمتها كويس. ABC is a right angle triangle. في نمبر 9 هو الراجل قال ببقه إن هي right angle triangle at B. مش محتاجين نثبتها. where A ب 2,0 و B 3,2 و C negative 5,5 negative X. Find the value of X. حطيت قصادي دلوقتي رسمة right angle triangle at B. طيب معنى كده إيه؟ معنى كده إن ال slope of AB times the slope of BC equals negative 1. يبقى أنا محتاج الأول أجيب إيه؟ ال AB علشان أقدر أجيب السلوب بتاعه. ال AB عبارة عن B minus A. ال B بكام؟ ب 3,2. ال A بكام؟ ب 2,0 equals 1,2. أدينا جبنا ال AB. تعالى نعمل ال B C كمان. يلا C minus B. ال C بنيجاتيف 5 و5 minus X. ال B 3 و2. minus 5 minus 3 بنيجاتيف 8. ركز بقى معايا. 5 minus X minus 2. هنعمل النمبرز ونسيب الماينس X. يعني 5 minus 2 هتطلع بكام؟ ب 3. والماينس X هتنزل زي ما هي. minus X. طيب مش انت بتقول ان ال AB perpendicular على البي سي؟ هو قال كده. يبقى معنى كده ان السلوب بتاع الاي بي اللي هو 2 over 1 تايمز السلوب بتاع البي سي اللي هو y على x اللي هو 3 minus x over negative 8 equals كام؟ negative 1. تعال نمشي ال 2 دي الناحية التانية عشان نخلص منها خالص. يبقى 3 minus x over negative 8 equals negative half. تعال نعمل cross multiplication. يبقى 2 times 3 ب 6 minus 2x minus 2x equals 8. يبقى 6 minus ال 8 equals أنا طلعت دي عشان تبقى بالبوزيتيف equals 2x. 6 minus 8 بنيجاتيف 2 equals 2x. اعمل divide 2 للطرفين يبقى الاكس بكام حبيبي؟ بنيجاتيف 1. سهلة خالص. نمبر 10 بيقول لي if f اللي هي force 1 equals 5 و negative 3 و f2 ai minus 2j و f3 equals negative 7, b. act on a particle. هما 3 forces بيأثروا على ايه؟ على particle معين. find the values of a and b if أول case the resultant of these forces I minus 4j. تاني حاجة if the system of these forces in equilibrium. طيب سواء عشان أجيب A أو B أو أجيب ال A وال B في الكيس الأولانية أو الكيس الثانية لازم أجيب ال resultant. يعني إيه ال resultant؟ ال resultant يعني السميشن بتاع ال 3 forces. يبقى أول حاجة لازم أعملها أجيب F1 plus F2 plus F3 عشان أشوف السميشن أو ال resultant بتاع ال 3 forces ده بكام. أول واحدة 5 ونيجاتيف 3. الثانية أعملها لي fundamental أخليهم كلهم كارتيزيان A, نيجاتيف 2
بناخد الكوفيشنت اوف I والكوفيشنت اوف A اوف J. بعد كده F3 نيجاتيف 7 كوما B، ونعمل الإكسات مع بعض. هسيب ال A مالناش دعوة بيها. 5 ماينس 7 بنيجاتيف 2. الوايات هنكتب ال B ونعمل ماينس 3 ماينس 2 بنيجاتيف 5. لحد هنا عند حضرتك في أي مشكلة؟ تمام. أول طلب بيقول لك لو الريزلتنت، لو ال R equals I ونيجاتيف 4 يعني 1 وكام؟ يعني 1 ونيجاتيف 4. طب ما أنا عندي ريزلتنت هنا بكام أصلا وأنا قايل أو جبته بكام؟ ب A ماينس 2 و B ماينس 5. يبقى معنى كده إن ال A ماينس 2 في الكيس ديت هتبقى ب 1، وال B ماينس ال 5 هتبقى بنيجاتيف 4. يعني ال A هتبقى اطلعي بره كده بعكس الساين، هتبقى بكام؟ ب 1 بلس 2 ب 3. ها، وال B نيجاتيف 4 بلس 5، ما دي هتروح ناحية بالبلس، فراحت نيجاتيف 4 بلس 5 هتطلع بكام؟ ب 1. طب الجزء الثاني بيقول لي ان السيستم of these forces in equilibrium. يعني ايه يا شباب equilibrium؟ يعني statics. يا مستر برضه يعني ايه statics؟ يعني الريزلتنت بزيرو، يعني ال A ماينس ال 2 اللي احنا جبناها ديت فوق وال B ماينس 5 هتبقى equals 0 كوما 0. يعني ال A ماينس ال 2 هتبقى بزيرو، يعني ال A ب 2، وال B ماينس ال 5 هتبقى بزيرو، يعني ال B هتطلع بكام؟ ب 5. ده امتى؟ ده لو هما equilibrium. تاني يعني ايه equilibrium؟ يعني summation of forces equals 0. بكده أصدقائي الطلبة والطالبات نكون خلصنا الريفيجن. ألقاكم في ريفيجن أخيرة شاملة ال3 فروع المرة الجاية إن شاء الله. ربنا معاكم.